بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء،
وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين. بسم الله على نفسي وأهلي ومالي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله المعافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي ومالي بالله الحي القيوم الذي لا يموت. اللهم آمين.